السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم حبايب قلبي؟ هذا الفيديو برعاية موقع 1xBet. هذا الموقع تقدر من خلاله تباوع العاب، تقدر من خلاله تلعب العاب، تقدر من خلاله تشاهد مباريات. ومع الكود الترويج اللي راح اخلي لكم اياه بالصندوق وبالرابط، الرابط راح اخليه جوا، تقدرون تربحون 100 يورو يوميا. بعد ايش تريدون؟ روحوا سجلوا بيه، ويلا خلينا نشوف الفيديو. من الموبايلات 24 ساعة، ايش حصلنا من الموبايلات؟ خلينا نشوف ايش راح نحصل. تعيب البومة قبر، حتى قبر ورجع، حتى وجهك ما له غراض. يعني علي من اطلع غير على امي؟ هاي علي من ولك؟ هاي علي من ما تلطمها على حلقها وتطيح سنونها؟ ساكت لها؟ كيف تتجاوز على امها؟ تكيف لها؟ شكو؟ شبيك؟ شبيه شبيه شبيه؟ مطفي وطابق على صفحه، كل شيء ما يدري. على من مكنك انت؟ ها، بس حاكيني، على من مكنك؟ سبحتك ملونة، شبيك؟ خاطر الله كنك ويانا، بالك وين بالك؟ ها؟ ها ها ها، ميت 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 ميت، جايبك من المقبره، ميت، جايبتك مسميك عليه رجال والتحديد على الطنطل، ايش بس حاطك بس ديكور رجال. ابوي عوفني عوفني ابوي، هي تدور طلاق، انت ما تعرفها. هسه شافتني ما تعاركت وياها، ما اعطيتها مجال نتعارك، تعاركت وياك. نشبي نشبي ام السلابات، روح روح صور بالسلابات، روحي روحي بالفلاتر، روحي. هاي شوف شوف، شافتك ما بيك مجال، ما تعاركت وياها، ما اعطيتها مجال، رجعت عليه راح تعارك وياي. ايش انت ما تحكي ام الولد، ام المراسلات، احكي اقول ام المراسلات. كل شيء بوقته حلو. انت قبل كنتوا بالورقة والقلم وتدزون رسايل، احنا هسه بالمراسلات وعلى الموبايل ندز الرسايل. احنا قبل واحد، اقلها واحد نراسل، هسه كلها 3 3 2 2 طبق، كلها على المزنجر، ما هذا منزنجر، وعلى السناب شات، ما شنو ما غير ما نحكي. هي. اليوم انت شبيك ما تحاكيها؟ ليش تتجاوزين على امك؟ ما تحكي، شبيك؟ بس تسبح، نازل عليك الوحي اليوم. قم قم جيب لنا طماطات، امشي امشي، قم قم قم، لا بارك الله فيك، طماطات بسرعة جيب لنا، قم قم. استغفر الله يا رب. قم، استغفر الله يا رب. عن الشيطان. يلا يلا، طماطات زينات قل لي. حميد حميد. هاي معاود. ها. فين خبزت لحظة؟ انا راح اسبح. ها، طماطم؟ ايه. ليه راح اسوي غدا؟ انا اسبح. فيك ثلاث وسخ. اسبح اسبح. ابو حميد، يا معود، شو السالفة؟ صار لك ساعة يا معود، كملت غدا وانت بعدك. اريد اسبح انا، اريد اسبح وراك، كملت غدا، تعبت عرقي. كملت. يلا يلا، كملت؟ كملت، هي. يلا تطلع خلينا نسبح. يلا. إيه، جلفت؟ اي والله. إيه، حجرت عشقك بالمحجاره؟ إيه. نظفت الأرض؟ كذا كذا نظفت. فرشت سنونك؟ إيه. مبينات صفر كلش. يلا يلا يلا. يلا في يلا. الله ما الله يهديك. خليني اسبح واجي اصب لك غدا. يلا، يلا، بسرعة. يلا انتظرني. يلا بسرعة. ابو حميد سبح وترتب، لازم ارتب له، لازم اطلع حلوة اليوم، اليوم خميس من الجمعة من السبت، اليوم البس احمر وبنفسجي واخضر ووردي، خلينا نسبح، شغل مي بارد. اول مي بارد زين. ايه، افتح المي الحار. وخلص المي الحار. وخلص المي الحار يا حميد. ايش تخوني؟ وخلص المي الحار يا حميد. ابو حميد. ابو حميد. ابو حميد، وخلص المي الحار. بتسمع مي حار خلصت. ايش مدريني خلص المي الحار؟ انا ايش مدريني خلص يعني؟ اي خلص خلص، ماكو مي حار خلص، ان شاء الله يخلص عمرك بجالي زين. روح اسبح مي بارد، يلا امشي يلا ولي. ولا حلمك، بسيطة بسيطة. امرأة تقتل زوجها وطفلها بالسكين. عاجل عاجل عاجل، امرأة ترمي أطفالها في الماء وتهرب. مهم مهم مهم، امرأة تقتل زوجها بدون أي سبب. نايم نايم. نايم. خلص المي الحار ونايم. تخلص المي حار على ام الرقيقه، تسبح بمي بارد تخليها. انا اسبح بمي بارد. اقول لك، اول خطه عندنا چاكوش. شو تقول؟ اني حمسه چاكوش على راسه، چاكوشين ثلاثة وبنده وناخذ سحل. لا يمه، القونيه من جبت هاني سكينه. اسوي وذره وذره. وبالقونيه. وذب التماسيح مال امريكا ياكلوا. تماسيح اوروبا شيء. إيه، أوروبا. لا يمه، خو انا عندي فكرة حلوه، ان نقطم اذاناته بالبلايس. بعد ما يسمع. وخشمه، ها، وكل ما نفوت من يمه هي ما عنده اذانات. كل شيء ما عاد ما يعرف. شو تقولين؟ فكرة احلى منها شنو هي؟ يمه، هاي الطاوه شوفيها، اضربه واحدة على راسه راح يتدمج، الثانية قبل نك. يوقع نك. قبل نك. زين، وين ودي؟ يتفنش. وين ودي؟ يمه، قونيه جبت. والله قونيه. وين نذبه؟ نذب التماسيح مال اوروبا ياكلوا. يلا تمام. يلا. انا عندي فكرة حلوه. شنو؟ يمه، فكرتي كلش حلوه. شنو هي يمه؟ يمه، هاي سبان 14 جبت من السيارة مالتي. يمه، نفتح عقله. اي يمه. نفتح عقله ونشوف عقله ايش بيه مجيم. يمه، هاي 14. هو عقلك عقله فاهي. فاهي. يمه، عادي نحورها، نفتحها، اهم شيء نفتح عقله نشوف ليش مجيم. ندقدقه ندقدق العقل هيك ندقدقه. نشوف ايش فيه، ايش يطلع نشوف منه. زنجار. دمرنا. إيش بيه؟ دمر، تراب. يمه، كل شيء حتى ايش بيه ما- محثل؟ شنو ولا محثل بعقله؟ ايش فاهي فاهي. يمه، عوف هاي فكرتك. ايش عندك؟ عندي فكرة احلى منهن كلهن. شنو هي؟ يمه، جبت لك جداحه. جداحه شنو؟ وجبت لك نفط. اوه. يمه، نحرقه ونشتم ريحه عطاب منه، نشتم ريحته. حرقه؟ يمه، نحرقه. عاد تذوق رائحة عطره الحريق مالته. يمه، مو مال فصحى، تعال تبدا الحرقة، تعال يمه. على كيفك، خلي المواد هسه. بمن نبلش؟ بمن نبلش؟ نفط. نفط حرقه قبل حرق حرق قبل. يمه، خلينا نتذوق اول بدايه نمص دمه. شلون يعني يمه؟ يعني عضعضه عضعضه. لا، خلينا نحرقه. كنت تسبح امه بمي بارد. عقل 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 عقل. ابو حميد، انا اسف، انا اسف. شوف شوف شوف، ايش بيك ايش بيك ايش بيك؟ انا اسف ام حميد، ما خلصت المي الحار. ايش بيك يا ماي حار؟ سبحت ورحت، شكو ايش بيك؟ دايخ انت؟ مريض؟ حميت مي، حميت وسبحت، شو اسوي؟ امر الله. يعني ما قلت لي ام حميد؟ ها، ايش بيك دايخ انت؟ شنو قلت لك؟ اكو واحدة تقتل رجلها؟ انا اسف ام حميد، والله اسف. على شنو اسف ابو حميد؟ أنا آسف والله انت العظيم. حبيبي، اكو واحدة تقتل آسف رجلها؟ والله. يعني شلون قلت لك انا بتكسرون؟ لا والله. انا شلون قلت لك انا بتكسرون ابو حميد؟ بعد ما خلص مي الحار والله. هلا عائلتنا الثانية، شلونكم؟ حبايب قلبي، اذا عجبكم المقطع شو تسوون؟ سووا like. شو تسوون؟ like. شو تسوون؟ like. شو تسوون؟ like. ايش قد اريد؟ كم like؟ 100,000 like. ألف like. 100,000 like. تقدرون توصلون 100,000 like؟ يلا. هجوم!